وقتك. نعم، ابن ايش؟ وقتك. نعم، شوف، اشتغل الآن ايش؟ بإصلاح نفسك في هذا الأمر، والباقي اتركه على الله. نعم، الله هو المدبر، مو المدبر. أيوة، هذا هو التصوف، هذا هو السلوك، هذا هو ايش؟ الروحانية الصافية، الإقبال على الله وترك الخلق وشؤونهم. نعم، بعض ريح بالك وهدئ بالك وريح نفسك وهدئ سرك. نعم، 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 وارجع إلى ربك. نعم، وخذ الأمور. نعم، وخذ الأمور، لأن الإنسان الحين كل واحد منكم يفكر عقب 10 سنين. هذا مشكلتنا هذه، ترى أعظم المشاكل عند أهل الله تعالى. أفكر حق بعد 10 سنين، بعد 5 سنين، بعد 6 سنين، بعد سنة، بعد يوم. نعم، ايش في هذا الدنيا حبيب ومحبوب؟ ايش في الدنيا هذه يا ولدي؟ ترى شوف، ترى لا تغرك صحتك وشبابك. نعم، سأله وشوفه، يرقد ولا يقعد، شباب قوته ما شاء الله، في قوة وشباب. نعم، وين راح؟ وين ذاك الكيد اللي كدته والحسد اللي حسدته لا لا لا، خلك سمح، خلك حبيب، اقبل على الله، لا تنظر للخلق غير مرة واحدة.